أهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض كوفية ملونة بفيونكة كبيرة. هنشوف مع بعض هنعملها ازاي. الخيط اللي هنستخدمه هو خيط اسمه فاشن، وهو عبارة عن خيوط ملونة، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3. وإحنا لو ما قدرناش نوفر الخيط ده ممكن نستخدم أي خيط ملون. وهنستهلك في الكوفية، في جسم الكوفية، حوالي 120 جرام من الخيط ده. سلسلة البداية هتكون 35 غرزة سلسلة، ودي هتمثل عرض الكوفية. هنبتدي نشتغل، هنسيب أول 3 غرز ونبدأ في الغرزة الرابعة نعمل أول غرزة عمود بلفة. والكوفية هتكون عبارة عن سطور من غرز العمود بلفة زي ما احنا شايفين. بنبتدي نعمل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. وهنعمل أول سطر في الكوفية، بنعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة عمود بلفة واحدة. هنبدأ السطر التاني، هنبدأ ب3 غرز سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهنبتدي نكمل بالطريقة العادية. بنعمل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة، وهتكون دي الطريقة اللي هنكمل بيها الكوفية كلها. هنعمل سطور من غرز العمود بلفة، هنعمل 146 سطر من غرز العمود بلفة. والسطور دي او ده هيكون طول الكوفية، وهيكون الطول تقريبا 155 سنتي. فاحنا لو حبينا ان احنا نغير في طول الكوفية فهنزود في عدد السطور. وطبعا زي ما قلنا سلسلة البداية بتمثل عرض الكوفية، فبرضو لو حابين نغير عرض الكوفية هنغير في سلسلة البداية، نزودها او نقللها. لكن زي ما قلنا بنفس الطريقة بنعمل سطور من غرز العمود بلفة، كل غرزة بنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة، وعدد السطور اللي هنعمله هيكون 146 سطر من غرز العمود بلفة. فاحنا دلوقتي في السطر التاني هنكمل لآخر الطول اللي احنا حابينه من سطور العمود بلفة. كده بعد ما عملنا الكوفية، ده الطول اللي احنا عملناه. زي ما قلنا احنا عملنا 146 سطر، وال 146 سطر كان طولهم تقريبا 155 سنتي. وزي ما قلنا احنا بدأنا سلسلة البداية 35 غرزة سلسلة، ودي كانت عرض الكوفية، والطول 146 سطر، وكانت عبارة عن سطور من غرز العمود بلفة. وطبعا لو حبينا نغير في حجم الكوفية هنغير في الكمية اللي هنبدأ بيها الكوفية من الخيط. احنا زي ما قلنا هي الطول ده استهلك تقريبا 120 جرام من الخيط ده. وزي ما قلنا نقدر نستبدل الخيط ده بأي خيوط ملونة تكون متوفرة معانا وتكون متوسطة السمك. هنبتدي دلوقتي نعمل الفيونكة. هنستخدم في الفيونكة خيط إليز بيبي بيست، وهنستخدم معاه برضو نفس الإبرة مقاس 3. وهنبتدي بسلسلة طولها 85 غرزة سلسلة. هنعمل الفيونكة عبارة عن نسيج مستطيل، وزي ما قلنا سلسلة البداية هتكون 85 غرزة سلسلة. وبعد كده النسيج ده هنتنيه نصين على بعض ونقفلهم، فهنوضح ده اكتر بعد ما نعمل النسيج. احنا دلوقتي هنبدأ في سلسلة البداية، هنبدأ نعمل اول سطر وهيكون بغرز العمود بلفة. هنسيب اول 3 غرز من السلسلة ونبدأ في الغرزة الرابعة اول غرزة، وهنبتدي زي ما قلنا نعمل سطور من غرز العمود بلفة.
اول سطر هيكون في سلسلة البداية، هنعمل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. كده عملنا اول سطر في جسم الفيونكة، وكنا بنعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة عمود بلفة واحدة. هنبدأ السطر التاني هنعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنكمل بنفس الطريقة، بنعمل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. وهنعمل جسم الفيونكة 9 سطور من غرز العمود بلفة بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها. هنعمل باقي السطور، وزي ما قلنا هيكونوا 9 سطور من غرز العمود بلفة. هنكمل احنا دلوقتي في السطر التاني، هنكمل لآخر 9 سطور بنفس الطريقة. كده بعد ما عملنا جسم الفيونكة، وزي ما قلنا سلسلة البداية كانت 85 غرزة، وعملنا 9 سطور من غرز العمود بلفة. في كل سطر كنا بنعمل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. عملنا زي ما احنا شايفين مستطيل من سطور العمود بلفة. هنتني الجسم او الجزء اللي احنا عملناه او السطور اللي احنا عملناها دي هنتنيها على بعض نصين، وهنبتدي نقفل من الجنب ده او من الضلع الصغير ده، هنبتدي نقفل الجنبين على بعض. هنوصل الخيط ونبتدي ندخل الإبرة في كل غرزتين متقابلين في الجنبين اللي احنا هنوصلهم، ونبتدي نوصلهم بغرزة حشو. نعدي الإبرة من الغرزتين اللي بعد كده الاتنين، ونعدي الخيط منهم ونعمل غرزة حشو توصلهم مع بعض. الغرزتين اللي بعد كده زي ما احنا شايفين هنعدي الإبرة من الطرفين ونعدي الخيط ونعمل غرزة حشو توصلهم، وهنكمل بنفس الطريقة كل غرزتين متقابلين او كل جزئين بنوصلهم مع بعض بغرزة حشو. كده بعد ما وصلنا الطرفين زي ما احنا شايفين بكل غرزتين او كل جزئين متقابلين كنا بنوصلهم بغرزة حشو واحدة، ووصلنا الطرفين من الجنب ده، فبقى عندنا جسم الفيونكة بقى نصين. الجسم اللي احنا عملناه او السطور اللي احنا عملناها بقى نصين على بعض ومقفولين. هنقلبه علشان نخلي جزء غرز الحشو اللي احنا عملناه يكون جوه. هنبتدي نعمل الجزء اللي في النص اللي هيدينا شكل الفيونكة، وكمان هنعمل الحلقة اللي هتوصل الفيونكة بجسم الكوفية. هنعمل الجزء اللي هيلف على جسم الفيونكة في النص وهيديها شكلها، هيكون عبارة عن سطور برضو من غرز العمود بلفة. سلسلة البداية هتكون 9 غرز، وهنبتدي
نعمل السطور هتكون عددها 9 سطور. وطبعا احنا بعد ما نعمل سلسلة البداية وزي ما قلنا هتكون 9 غرز سلسلة، هنسيب اول 3 غرز ونبدأ من الغرزة الرابعة نعمل غرز العمود بلفة، ونكمل بنفس الطريقة كل غرزة بنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة ونعمل 9 سطور. اما الجزء اللي هيلف على جسم الكوفية او هيمسك طرفين الكوفية مع بعض هيكون سلسلة البداية فيه 6 غرز سلسلة، وبرضو هنسيب اول 3 غرز ونبدأ من الغرزة الرابعة نعمل اول غرزة عمود بلفة، وهنعمل سطور من غرز العمود بلفة. في كل غرزة بنعمل غرزة واحدة، وهنعمل الجزء ده 17 سطر. وطبعا الجزء ده عدد السطور هتكون فيه متناسبة مع الاتساع او الجزء اللي احنا هنمسك بيه الكوفية، بحيث انه يكون مظبوط، ما يبقاش ضيق قوي يشدهم قوي مع بعض، وكمان ما يبقاش واسع فالفيونكة تتحرك وما تبقاش مظبوطة. هنبتدي نوصل الاجزاء دي ببعض. الجزء ده زي ما قلنا هيكون في النص عشان يدي شكل الفيونكة، لكن قبل ما هنقفل طرفين الجزء العريض اللي في نص الفيونكة هنحط الجزء الطويل او اللي هيلف على جسم الكوفية، بحيث ان احنا نقفل الجزء اللي في النص من الفيونكة على جسم الفيونكة وعلى الجزء او الحلقة اللي هتلف على جسم الكوفية. هنظبط الجزء ده وهنبتدي نوصل بنفس الطريقة هنبتدي نوصل الخيط، وهنبدأ نوصل بنفس الطريقة اللي وصلنا بيها النصين في الفيونكة مع بعض. كل غرزتين متقابلين هنعدي الإبرة منهم ونبتدي نعدي الخيط ونوصل بغرزة حشو. هنوصل الغرزتين اللي بعد كده بنفس الطريقة، والغرزتين اللي بعدهم هنعدي الإبرة من الغرزتين ونعدي الخيط ونعمل غرزة حشو توصلهم. وزي ما احنا شايفين وصلنا الجزء اللي في النص، وزي ما قلنا وصلناه بنفس الطريقة كل غرزتين متقابلين بنوصلهم مع بعض بغرزة حشو. هنبتدي نوصل الحلقة اللي هتلف على جسم الكوفية بنفس الطريقة اللي وصلنا بيها الأجزاء اللي فاتت. هنوصل الجزء ده كل غرزتين متقابلين هنوصلهم مع بعض بغرزة حشو. يبقى كده بعد ما وصلنا الحلقة اللي هتلف على الكوفية، وزي ما احنا شايفين بقت جوه الحلقة او الجزء اللي لفيناه على جسم الفيونكة. وطبعا هننضف اطراف الخيوط كده شكلها بعد ما شلنا اطراف الخيوط. وبرضو يفضل ان احنا نخلي جزء الوصل او الجزء اللي فيه غرز الحشو يكون لجوه. وزي ما شفنا احنا بعد ما عملنا جسم الفيونكة ووصلنا تنيناها ووصلنا الطرفين مع بعض، عملنا الجزء اللي في النص اللي كان عبارة عن 9 سطور من غرز العمود بلفة، وسلسلة البداية فيه كانت 9 غرز. وبعد ما عملناه عملنا الجزء اللي هيلف على أطراف الكوفية، والجزء ده كانت سلسلة البداية فيه 6 غرز وكان عبارة عن 17 سطر من غرز العمود بلفة. ولما جينا وصلنا الجزء اللي في النص في الفيونكة وصلناه، والجزء الحلقة ده كان جوه علشان نوصل الجزء اللي في النص زي ما احنا شايفين عليه، بحيث ان هو يكون الجزء ده لافف على الفيونكة وكمان لافف على جزء الحلقة فنوصلهم ببعض.
وبعد ما وصلنا الجزء اللي في النص وقفلناه قفلنا جزء الحلقة بحيث ان احنا نوصله بأطراف الكوفية. بعد ما بنلف الكوفية على الرقبة بنوصل الجزء ده وبيمسك الأطراف زي ما احنا شايفين أطراف الكوفية. بندخل الأطراف في الحلقة وبيكون ده شكل الطرف، وطبعا بيكون الجزء ده بنلفه على الرقبة والطرفين بنمسكهم مع بعض بالفيونكة. ودي كانت آخر خطوة في الكوفية. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم أي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكوا كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا، وشكرا.